السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طونجي. خوتي ها واحد الدار كبيرة قريبا الشارع، جات في مسنانه قريبا عمارة ابا عقيل. شوف الشارع خوتي، ها الشارع هذا 16، هذا الشارع هذا 16. كنصور لكم الشارع قريبه بزاف، deux façades، فيها سفليه وثلاثة طبقات ونص. بزاف بحال زاج العمارات اخوتي، كبيره، 55 في الارض، فوقي عطية 65، والثمن ديالها 110 مليون. فيها المفاهمه، الثمن قابل للنقاش. كنأكد جميع الديور اللي كنحطهم فيهم مفاهمه. هذه 110 فيها المفاهمه. هي هذه السكينة ديالنا خوت، نصوركم باش تشوفوا الدار كاملة ان شاء الله. الشارع الرئيسي هو هذا الشارع. المهم نحطكم النمرة ويتواصلوا معايا اللي بغاها. بقى الشارع الرئيسي اللي كيدين commissariat مسنانه ان شاء الله. وشكرا، السلام عليكم. خوتي ديك الدار اللي صورتكم هي راهي فين هي؟ الشارع الدار ريال قريبه الشارع بزاف.